موروكو مول. ما تنساوش تابوناو معنا في القناة، بارطاجيو معكم. ديروا لنا اللايكات بارك الله فيكم. يلا بينا نعيشوا جميع الاجواء الجميلة. مدينة الدار البيضاء. هذا كورنيش عين دياب، كيعرف الاقبال كبير ديال الساكنة الدار البيضاء اللي كيجي يزور الدار البيضاء والنواحي ديالها. كورنيش جميل كيخرجوا يتريضوا فيه الناس، يتمشوا فيه، يتلاقاو فيه. متنفس للساكنة وكل زائر هذه المدينة الاقتصادية كبيرة. كورنيش كبير ما شاء الله. نتمنى الله يعجبكم هذا المقطع، بارطاجيو معكم، جزاكم الله خيرا. ديروا لنا بصمات اذا كان ممكن، الله يجازيكم بخير. بلادنا جميلة ولله الحمد. هذا المنبر هذا نشكر كل المغاربة المحترمين، المهاجرين المغاربة المحترمين داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن، كل ما هو مغربي لك مني أجمل تحية وتقدير واحترام. كلنا مغاربة كنعيشوا تحت سماء واحدة فوق أرض واحدة، المملكة المغربية الشريفة. حب الأوطان من الإيمان. شوف بلادنا زينة تبارك الله ولله الحمد، الشوارع ديالها، الأشجار ديالها، البحار ديالها، هذا كله فضاءات رياضية للأطفال. الكورنيش ديال العين ديال كله فضاءات مفتوحة، وسائل رياضية كيجي يتريضوا فيها الناس، كله عن الأطفال اللي كيبغي يخرج وليداتو متنفس. كورنيش عين دياب هو هذا خوتي خواتاتي، حنا مازال غاديين فيه. غيكون واحد الماراطون ديال الدار البيضاء قدام مسجد الحسن الثاني، الانطلاقة اللي غتكون كيهيئوا الظرفية ماراطون الدار البيضاء. طريق ديال بلادنا ما شاء الله زوينة، امور غادية وكتحسن ولله الحمد. دابا الجيل اليوم ما كيعقلش كيفاش كانت البلاد هذه شحال، كيعقلوا غير الناس الكبار كيعرفوا البلاد كيفاش كانت هذه شحال، وراه فرق كبير ما بين الماضي والحاضر. دابا حاليا الامور راه كتحسن مزيان، ماشي طريق المغرب تبارك الله. احنا كنتابعوا بعض القنوات، ماليها صحاب عندهم قنوات، الناس برانيين كيجيو المغرب كينبهروا بهذا الخير تبارك الله اللي كاين، هما كيوليو يدافعوا على البلاد. كاين اعداء الوطن كيبغيو يبينوا بان البلاد خايبة وما كاين شيء منا وهذا، ولكن كاين اجانب عندهم قنوات وسائل التواصل الاجتماعي كيدافعوا على البلاد، كيدخلوا كيشوفوا المغرب والجمال ديالو والشعب ديالو كريم، كيامن بالتعايش والمحبة بين كل الأديان. معروف على الشعب المغربي هكا الحمد لله، لما كيتعايش ما كاين فرق ما بين مسيحي ولا مسلم ولا نصراني. المغرب الحمد لله بلاد السلم والأمان والمحبة والتعايش، وهذا الشيء اللي الحمد لله بلادنا معروفة به عالميا على الصعيد العالمي. شوفوا تبارك الله بلادنا كي دايرة الحمد لله. Route du Maroc، طريق المغرب. زي غاديين بعين دياب. الله تعرف هوا البحر كي داير ما شاء الله. مرحبا بكل الأحبة الكرام. الجولة هذه هذه الراقوبة اللي قدام مسجد الحسن الثاني كيجيو ليها الناس. دابا حنا غاديين على كورنيش مسجد الحسن الثاني، ندخلوا الكورنيش مسجد الحسن الثاني. تبارك الله كورنيش جميل حافل عنده واحد الشكل هندسي رائع. أشجار، مساحات خضراء، مرافق رياضية، فضاء الأطفال والناس كبار، كاين فين يجلسوا الناس، كراسي، ممرات. وهذا يكون في العشية عامر. ديروا لنا متابعة، ديروا لنا لايكات، جزاكم الله خيرا الإخوة والأخوات. مازال غادي ندابا على كورنيش الحسن الثاني. لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يعديها بخير. هذا مكان.